عزوز سلامتانا تقبلونا إذا يوتيوب channel تعزبتي كم يتنحون نزقوان زدلنا زيناتات حيزولكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركت بولا حابريتاتات نابيتو مسسعانو أقدمو ملقتي دما نوتيفيكيشن نخبت حكم زيناتات بوان نختكتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع ترسعوم كبرات تعزبتي كوينات ما أخلاي مبراق إنا تقادد خيدالهم بريزانت أمريكا دونالد جي ترامب ناب زمن أمني كمال سومي بزبل دحر محنايم دحر حدا معالتي لوم ليتي كبيد مدقعات كمزا كايديو تتسبتي وزالهم كابزب زحلفة أما أخلاي مبراق اتزعبين نا إيران دلدل بمسايلات أمريكا كمز تهارمن ملوء بملوء كمز فرسن وانت ملاخيت لهم نزس عيبو روسيا أود بحبرات منقستات بغتتا أبزحلفو تملختي أمريكان إسرائيلن أما أخلاي مبراق حاوي ينددالوا عالمنا تجنقالام كبلو أمباسادر روسيا أمريكان إسرائيلن بحاوي كمتوات يقوتبا كبلو تنكيغم لهم بتغالي وغن بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب أبزناي إيران كينات جيغا فتيموم زبلوم أززت سراويتن أمر راحتاتن مكالخلن كابسر حوم يسقو خمزلو تملاخيت لهم نزس عيبو يوتو زلو حابريتاتات ترامب تخوينات كامدبو من مكوتو تاربون وطاي كمزخدن نزدما جنرالاتهم تحتتن مقبار يسرح لو تبايللهم بتغالي وغن مسؤوم كسرحو زصنحو حدا منستري كمز سغغومون تملاخيت لهم زرزر حبريتا زسمعكم كخوني كساب موداتا حبيركم نصنحو زرزر حبريتا تادمصو ناب حبريتاتات كسكركم حبيرنا نكتاتل بفلمام كينات إيران اتوزوبا نابزت تحساسب درجة ابتحيو مهلاو مرخب تحفاشات يتصبصبالوا CNN حزوا ابزوطه ناي ساتلايت مسل تصبصب اب سعود عرب اب زركب برنس سلطان معسكر سراويت حيل اير زركب ازي وساني ناي امريكا رادار بمتقعت إيران بخبيد تاسيالو زبل خوينو ناي ساتلايت مسلتات كم زرغاغصوم ابت معسكر زركب ناي امريكا رادار بمتقعتات إيران ملو بملو عاني كبل افليتلوم إيران بزوردتو بزمت كعتي 166 مليون أمريكان دولار زوتن تادز تسمي سرعات مكالخل مسائل وسان زخونا ANTY2 زتسمي رادار أنتينا ملو بملو تهاريمو حانيالو تباهيل لهم اتمت كعتي أمريكا سرعات مكالخل مسائل عغ من مدخام إيران نايز جمرتو استراتيجيكاو سقمت مخانو زتقلت أخوينو قدم كبلون أب جوردانن قطرن تمساسالي نا أمريكا رادارات بزل على خونتات كم زعانو يفلتم مزوت هادراوغ غونا غون روسيان أمريكان إسرائيلن بحاوي أي تتصاوتا بحاوي إنها تتصاوتكن نعلمنا واقع تخفلا على خن كتبل بعتوبة تحساسيبات تركبالم أمباسادر روسيا أبتكال ودب حبرات منقستات زخونو فاليلي نيفينزيا أب أخيبا بيت مخرط أتتام ودب حبرات منقستات كم زبلوم أما أخلاي مبراق ترأي زي فلت نايمت قاعت مقداد نفيدرشن روسيا فتوت زخون هاجرات يهاسينا لو كبل غليص امالو از حجزلو خنتات امريكان اسرائيلن ابلالاويت غزات ايران زفصموم فتحاو زيكونه ناي متقعت سقمتي قطيتاو وصيتي كبلون نتخوينات زولع هاجرات نقيفو مالو امباسادر روسيا بموسى انتزاربو نا امريكان اسرائيلن كبلن زدلي حدا نغرالو بحاوي اي تصاوتا كبلو تسمع مالو بتخالي وغان امريكا ابلعلي ايران اتكايد خوينات نابكالين حدشن حدغنيان معرف أسقاقيروتو خمزلا وكيل زينا أمريكا أكسيوس تبصيبلوم وكيل زينا أمريكا أكسيوس كمز تبصبون تداخوينو بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب نهزبي اتهاجر أبز اسمعو مدرم إيران نابزمن أمني كمز ملسوام بعل تحانيوم زنبر خوينم بريزيدنت نزم مدرم سسمعو دحر حدا معتي نا أمريكا سراويت أب تاريخ نفلما أوان بزبال كونتات أب إيران كندق أندي ناي سبيل تحت قرصتات كبيد عنوات زسعب متقعتي فتيم يركبالهم نا أمريكا متقعتي زنت أتسرى وانا ختما تيران مسكتما كاراج أبزر رخب عبي بي واي دلدلي نيروم باتمت قعتي اتدلدل بخفال كمز فرسن زتحابر خوينو ازو سقمتي أمريكا متقعتاتا كابوت تادراو علاماتات بمسفع ناب حيلي ممنج اويتات قرب ماين قلقالوت مقعزيان زامسلو تحت قرصتات كمز غيرتو عبي مرآيات غيرو كوسد كوينالو تبايل لهم بعال سلطانات سراويت أمريكا نوكيل زينا أكسيوس كمز حبروم انت دا خوينو اتدلدل زتهارملو مخنات سراويت إيران مسائلاتن لوجستيكاتن كابت إيران نا معراب إيران بمستر نمقعز
كتقملو صنيحي بزبل وتادراو مخنيات كم زخونهم قليصام زلو بريزيدانت ترامب ترو سوشال ابز تسمي محبراو مرخب قصم اوشت ايران اتزعابي دلدل فريسو الو دقيمو ابربحا ايكو علنيو غانا بزح متقعتي كسعبومي زعنو نجر بزحي كبلو تحاني مالو ترامب فخرهم احيلهم انتقصلو ايران اوانو كيرفدن اتقر على هاجرا ملو بملو كعنوتن سممع نخت كتم يتحساسبا كبلو تسمع مالو بتتصاراري وكيل زينا منغستي ايران ازمت قعتي نصوحان زيغاتات علامه زغبره كم زخونه بمغلاص شموته سلامان سبات كم زموتو بمحبر 95 سبات دما بتمت قعتي قوسيلو مالو كبل غليصلهم فلوي لؤخ إيران أود بحورات أمريكان إسرائيل إيران سبيل تكالات نحايل ممتعويتات ناب زمن أمني كنمل سومينا نابلا بعلي حدنا يالوا نا أوستراليان حبرت إيروبان بعال سلطانات دما نزكا مخنان إيران نجزاء رأسان مكل خال التوست كايدو تعرتات من كافهم عزيز حزنن زحفرني قبل تسمع مالو منيسري قدات وطا إيران سبيلاو تكالات معنو نزبي كمزي سجد بمقلات نقص عليم موقعنا كنقصلينا تخوينات نعنا فتحويو متيوم نمبر نحنا ناب تخوينات ايكرنان كبلو تزاري بمالوم ابزخونت العلاويت هاجر كوينات ايكفتنان زتخفتنا كويناتنا نكالا خلزلنا نزقنا قبرنا دما كنقصلينا كبلو افليت امالوم كابناي وصا خوينات بزي نعاس اوشت ياوي بوليتيكا واشنطن كبيد من واص تفطيرو خمزركبون تغليصلم بريزيدانت دونالد جي ترامب ناي بهراو دحننت اجندا امن مفصام بمحساب لعلوت وتادراون ناي فتحن بعال سلطاناتهم كاب سرحهم الناس غوغي يركبوا سي بي اس نيوز ابزو صوصاب كم زملخته ناي امريكا اغرنيا سراويت لعلوا ايتاماجور سوم زخونو راندي جورج سلطانهم لقيقهم بهصوص طروتا نخوصو نخسنابتون حاتي تومالو تبايللهم اب 2023 زتشومون اب عراقن افغانستان زغلغلون جورج بتلمود 4 عامتات كغلغلو والا كواز فقروم تخونه ناي هيكسيت ناي ممحيا شبوبلا صريغو مالو تبايللهم ازي مفناو قدم كبل كاب سلطان زتلعلو نحبراو سراوي شم سيكيو براون حويسوم ا بنتاغون وشتي زكاير زلوم زلعلن يمرار حلوتي زرئيو تبايللهم مستي كوينات بزت اساسر بريزيدانت دونالد جي ترامب اب كبيد حرقان زركبو خوينوم زدلو عينت لوطي اير ايونن زبلوم جنرالات كاب سرحوم يقدوالوم بتوساخ بريزيدانت ترامب نينوح وان مشارختهم زنبرو نتهاجر بوانا عقاب حقي كغلغلو زصنحون بامبوندي كيترفوم كاب سلطانوم سغيغوم مالوم ترامب ابترو سوشال محبراو مرخبيم كم زبلو بوندي ناوناي ولق زفر كم زسغاغر بمغلاط ابوتوم نبر مختلوم تود بلانش كم زتكوم افليت امالوم بامبوندي ابناي سراح زمنهم مسناي جيفيري ايبستين نايمت قعتي سندات بزت اساسر بزنبرو متححزا كنقفو مصنحوم يذكر نسوم كاب حلافيت دحننت وشتاغر كريستينيوم بمقصال ابسومن وشتي زتسغوغو كال اي لعلواي بعال سلطان كوينو مالو انت بايللهم بتخالي وغن تشاينا مصابو بهرمز نمعصاو قند تحتتي امريكان اسرائيلين كتبل بعلاف ليطالام امصابو بهرمز نستفطره ناي مغعازيا مدنغات قند طنقي ايران ديكونتس امريكان اسرائيلن ابلعلي ايران زخفتو زي حقاو متقعت مخانو تشاينا بعلاف ليطات ركبالام وهاب قال منيسر قدات وصا تشاينا ماونينغ نغازيطنياتات كم زغلطوم نا تشاينا قوام عالم لخاوي ناي مراقب غعزوم دحننتو زتحلو نخخون اتوتري بهصوز كاد الو بزبل زغلص كوينوم از ناي تشاينا ملسي زمص بريزيدانت دونالد جي ترامب امريكا كابت خبابي ندادي ايتو اتونيا سلاز دما ندادي زدالي هاجرات نتمسمر بحريم كيدن يخفتو دحر مبالوميم ترامب بموساخ ندادي زسانا هاجرات كاب امريكا نخعدغا ويدما تبعات ان اكيبن نتمصابو نخقوصاصرو مغلاصوم يفلطم كابي كاتيت 21 2010 شومنتنات حيزوم امريكان اسرائيلن ابلعلي ايران بزفنو او متقعتي نبر العلواي مرحي ايران اياتولا علي كامل حويسو لعلي 1640 امر رحتات ايران مقتالهم سعبوم ايران بزوسرتو عصفاو سقمتي مصابو بهرمز مولو بمولو تقوصاصيرا زرغط تخوينم ابزحانه انرجي دليتا كماخله مبراق اتمال تشاينم ناي سلسته مراخب غعزام بغربات تكتاتل كم زلايو تغليصو زركب زلوم
امباركز كبرات تعزبتي از خمزي لنكولون ابتغالي زينا مسنسهجر امريكا زيغاتاتا ناب حموش كللات ايتيبيام كيغشو انقيقات ركبالم منستري قدات وطا امريكا زيغاتاتو ناب كللات تግራይ امحارا عفارن غامبيلان بيشانغول غومزن كيغشيو انقيقو زركب زلوم منستري قدات وطا امريكا بكلتا ميازيا 2026 ابزوطو عالماوي امخار غعزوم ني ايتيبيا بدرجه 4 زفلت زلعاله درجه حدغا مغشا هيبوا يركبالهم አዲስ አበባ በተዛማዲ ርጉ አብዝኾነ ለዋን አብካልኦት ከባቢታት ተሃገርግን ስፍሕ ዝበለ ግጭታትን ዕግርግርን ይቕጽል ከምዘለዩ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃ አሜሪካ አፍሊጡ ዝርከብ ዘሎም አምባርከስ ኩብራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዝደለነ ሓበሬታ ነዚ መስል ነይሩ በኻልኦት ዜናታት ክሳብ ንራኸብ ሰላም